حاول ندير العبار مضبوط، يعني الا ديتو هكذا راه كيبقى ليا ثمن ضفيرة. ها هي كنجي كنحطها كتجي واضحة الفكرة. السلام عليكم. علاش ما درتيش الطراسن هما الاولين؟ كتجيني الخدمة ساهله هكذا، انا ندور الطراسن كاملين عاد نبدلهم وندير الضفيره، عاد ما نبقى ندير كل حاجة بوحديتها. وفي بعض الاحيان كيكونوا عندنا الالوان مختلفين، مغلوق مع مفتوح. بقى مثلا في هذا ال blanc cassé عندي انا ال noir، عندي الكحل، بلاصة ال blanc cassé عندي الكحل، وانا خدام عندي الضفيره ذهبية وخاصني نخدم بالكحل ونخدم بالابيض. في هذيك الحالة خاصني نبقى نبدل الخيط بزاف، يعني الا خدمت بحال هكذا ما غاديش نبدل الخيط، غندوز ال noir مثلا الكحل اللي عندي وغادي نجيب نتبعو بالابيض.